السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال يا ربي. الفيديو ديال اليوم فيه غير هكا، يعني جولة في شوارع مختلفة من بلدان مختلفة. غادي تشوفوا معايا طبعا الحال. كاين المغرب ديالنا، المغرب الحبيب. الحمد لله هذا العام نزلت الشتاء الحمد لله، دونك كاين ما يتشاف. يعني هاد العطلة ان شاء الله الواحد يستغلها ويخرج يتمتع بالمناظر ويتشمس شويه. طبيعة الحال هاد الفيديو درتو على ود السوايع، حنت باقا معطله فيهم، دونك خاصني كل مره نحط دي فيديو بحال هكا مهم غير باش نكمل الشرط ديال السوايع. حيت انا كملت الشرط الاول ديال 1000 ابوني، كملته شحال هذا، ولكن المشكل ديال السوايع باقي عندي. ما عرفش صراحه، كنخدم ولكن بعد كيتنقصوا عندي هذا المشكل، ما عرفتش مناش. دونك شحال من واحد عرض علي انني نشري السوايع، ولكن كنخاف لا يكون شي واحد بحال هكا. اغلبيه كتكون غير نصب، يعني ما كيخدموش فعلا السوايع، دونك كايناش ثقه. وما عرفتش صراحه، ما عرفتش شي واحد مثلا الا كان شي واحد ثقه، مثلا شي حد خدم لشي حد وفعلا يعني خدم له السوايع، ممكن ان يكتبها لي في كومونتير الى جزاه بالخير. والله يجزي كل واحد اللي كيدير الخير، الله ييسر الامور للجميع يا ربي. ونخليكم، انا غندير لهذا الفيديو فيه موسيقى ونخليكم تمتعوا بالمناظر. خليكم في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.